تناولت وسائل الاتصال الاجتماعي من باب الطرفة بأن هناك كتاب صادر عن الدولة. ينص هذا الكتاب نظرا للظروف التي يمر بها البلد، لذا تقرر على الزوج أن يتزوج زوجة ثانية، في حال إذا رفض فيحال إلى الإعدام. لكن إذا كان هذا الكلام صحيح وتم تطبيقه على أرض الواقع، فهل تسمح الزوجة بأن يتزوج زوجها زوجة ثانية أم يحال إلى الإعدام؟ فقرتنا لهذا اليوم ضمن برنامج صباحك غير. لا، ما أقبل، يحال الإعدام أفضل، لأن هو راح يموت بنظري، انتهى بعد وجوده بحياتي، انتهى، مات، فخلي يكون هذا موته حقيقة، على الأقل أترحم له وانقهر عليه وأزوره، أقرأ له الفاتحة، أحسن ما هو وجوده بحياتي يتحول إلى مأساة وكره وانتقام، فخلي يموت. لا، يتزوج زواج ثاني أحسن، لأنه مو مال أني أنحكم مؤبد أو هو إعدام، فأحسن شيء يتزوج زواج ثاني. النساء رفضت. ما أدري، كل واحدة هي طبيعتها، بس أنا لا، ما أرفض، عادي. يتزوج زوجة ثانية وثالثة؟ لا، ثانية بس، لا ثالثة لا، ده كتير. شنو السبب؟ سبب انه okay خلي يتزوج زواج ثاني، لانه مو مال انه يحكم يعني مؤبد او اعدام، بس مال ثالث وثاني لا. صراحة هو يعني تبقى على علاقة الزوجة بالزوج، يعني إذا كارهته فأحسن له يرفض يتزوج حتى تخلص منه بالإعدام. لا حقيقة يعني مستحيل المرأة، يعني ما يذل المرأة، يقولون يعني قول ما يذل المرأة غير المرأة، فالمرأة مستحيل تتقبل زوجة ثانية. يعني حلو الإعدام؟ والله أفضل. زوجي أحبه كلش كلش، يعني أحبه وهاي وأريد خاطره يعني كلش، يعني مستحيل أقبل عليه أني بالإعدام، أقبل يتزوج زوجة ثانية، شو أسوي؟ أمر يعني أقبل بأمر الواقع. نعم. أي. يعني تبغين ياخذ ثانية؟ قلت لك إذا أحبه كلش ويعني وما حارمني من شيء وهاي، يعني مستحيل، وأبو أطفالي وأبو أولادي، يعني شلون أقبل عليه الإعدام؟ يتزوج زوجة ثانية. نعم. أي. موافقين؟ أوافق، شو أسوي؟ رفض. أمري الله، يعني بداخلي غادية نار. وقابله طبعا. بس يعني هاي من خوفش عليه؟ يعني إنسان مهما يكون، حتى العدو ما يقبل عليه يعني بالإعدام. لا، يخلي إعدام أحسن، ينعدم، يفضل إنه ينعدم. هي بكل الأحوال إنه أنت لازم تحافظ على مملكتك، يعني إذا فرضت الدولة هذا الشيء أو ما فرضته، أنت هاي مملكتي الخاصة، لا دولة ولا دين ولا كل شيء ولا أي شرع، أنا ما أقبل. فبعد يعني أنا ما يعني طرفة، يعني مو حق. إيه، هو إذا طرفة وإذا حق أنا ما أقبل يعني. شنو السبب؟ السبب يعني هواية أسباب، تقدر تقول غيرة، تقدر تقول حب، تقدر تقول مملكتي الخاصة ما تخلي أي أحد يجي عليها. بس هاي الحالة راح يعدموه؟ إيه، خليه يعدم، ما يخاف يموت ولا يتزوج، ما يخاف، أقبل. تخافين عليه؟ أنانية هاي من عندي، هاي خلاص إنه هو يبقى وياي ولا يروح ويا أحد ثاني. من وجهة نظري أعتقد أفضل إنجاز للحكومة حققته من 2003 لحد الآن هو هذا القرار. أولا إحنا يعني تعرفون كشباب أكو ارتفاع عنوسة بالبلد عالية جدا، فهذا يخدمنا. بالإضافة إلى ذلك حتى بعدين الكتاب هو بنوع من القصف للبنات، ثانيا حتى يسحبن نفسهم، وبعدين هذا الثقل ينشال بعد ماكو ثقل، واعتقد هو بصالح الطرفه يعني. اي يعني الكتاب ما موجود. اي حتى اذا من باب الطرفه البنات يصدقون. هذا الكتاب اذا طبقوه طبعا ايده 100%، وعاشت ايدهم والله الحكومة مالتنا، وقرار جدا راقي. اذا طبق. اذا طبق طبعا. ممكن يعدم نص الشعب العراقي، 50% من الشعب العراقي يعدم. ما يعني كثير ما يقدم، هواية ما يقدم يعني، فيفضل الاعدام عن اعدام الزوجة. يعني الزوجة ما تقبل؟ اكيد ما تقبل. اي نعم اكيد. اي. شو رايك الموضوع؟ رايك الشخصي؟ رايي الشخصي؟ تتزوج؟ لا، هو مو منطقي. الموضوع بالطرافه يعني، احنا اذا طبقوا. لا ما اتزوج. ليش؟ ما مقتنع. يعني على زوجتك؟ على زوجتي اكيد. تفضل الاعدام عادي يعدموك؟ افضل الاعدام. اي. ما أحب. متاكد؟ لو خاف قدام الكاميرا. لا لا، sure، متاكد، اي، ما احب اغير.